كل ده وعايز هديه؟ هديه بس. يا ابني انا جايب لك جاتوه اهو. كله بعد الهديه. خد الهديه. الو معلم، فيها بيرن عليا. هو انا جاي فيها مش عارف فيها مستعجل ليه؟ هو انا جيت اصلا. كل ده يا ابني؟ ايه ده؟ عيد ميلادك النهارده اهو يا عم. الميلادي انا عاوز الهديه بس. الهديه؟ الهديه. كل ده وعايز هديه؟ هديه بس. يا ابني انا جايب لك جاتوه اهو. كله بعد الهديه. خد الهديه. ايه ده؟ جميله دي، امسكها. ايه ده يا معلم؟ انا كبرت خلاص. كبرت؟ ده اللي بتاع اختي الصغيره عادي صغير، انا كبرت. بجد؟ خدها لاختك. وين يا عم؟ عايزته من سنين اصلا. خد يا عم. طب خد جاتوه واسكت بقى، دماغي وجعاني. الجاتوه احلى من الهديه دي. اوعى تاكلها بالكرتونه. انا ما عايز. فين الكرتونه؟ الله اكبر. الكاس